السلام. اليوم غنصايبوا هاد الساندويشات بالجبن. كنحتاجو دقيق الفورص، كنحتاجو الفينو، الملحة، السكر، زيت العود، الماء دافي. كنعجنوا العجينة ديالنا، كنخليوها تخمر، كندوزو كنصايبوا العمارة ديال البطبوط. كنحتاجو الجبن والمعدنوس. من بعد ما كتخمر لينا العجينة كندوزو كنقرصوها بحال المسمنه وتنعمروها بالجبن والمعدنوس، تنطويوها بحال المسمنه وتنحطوها في اللاطه، تندهنوها بالبيض وتنحطو فوق من هذاك الجبن اللي شاط لينا. كنديروا الدجاج، التوابل ديال الدجاج، كنخلطوه حتى كيطيب، كنزيدو عليه la sauce ديال مطيشه والفرماج، الزيتون. من بعد ما كيطيب لينا الخبيزات ديالنا كنقطعوهم وتنعمروهم الخس، البطاطا، مطيشه، وبالصحه والراحة. جربوهم كيجيو زوينين.